ولكن إذا حضروا الجماعة فكفارته إطعام 10 مساكين فإنسان عند تحديد فالإسلام أو تحديد فمن لم يجد صيام ثلاثة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إكراه في الدين. Amir Salam. الله أكبر. Pak, 15 दिन की तशकील करना है। وآتنا للكافرين مثل ما جاء لا وكانوا هي زجرة واحدة فإذا هي العود وقال يا بني هذا يوم الجمعة يوم الحسن الذي كنتم به تكذبون. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. سمي الله. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا مصيبة ولا حامل ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين